Salut à tous, bienvenue sur ma chaîne YouTube GNS Creation DZ. C'est ma première vidéo sur ma chaîne. Inch'Allah تنال إعجابكم وتستفادوا منها. إذا عجبتكم ديروا جيم وعطوني رايكم في لي كومنتير. ما تنسوش ديروا ابوني إذا حبيتوا بيان سور وتفعلوا هذيك لا كلوش باش يلحقوكم لي فيديو اللي نحطهم. الوغ فوالا هنايا درت لكم توتوريال تاع هاد لي بتيت شوسور بور بيبي. فوالا هاد لي شوسور يلبسوا دو 6 mois à 9-10 mois هكذاك. فوالا صغيورين pour bébé. ودرت ان بوندو pour bébé تانيت. البوندو هدايا يلبس de 6 à 1 an وزيادة parce qu'il a siqué. voilà il a siqué تما يلبس ماشي مزير يعني. فوالا هنايا درت دو فيديو تاع لي شوسور وحدو تاع لو بوندو سي لو دوزيام فيديو. فوالا alors on y va. في هذا الموديل انا جي utilisé لالين تاع اليز بيست كلاسيك. بون كاين تاع لي بيبي اليز بيبي بيست. انا ما لقيتش في الغوج في البيبي بيست الوغ ديت في بيست كلاسيك. وهنايا راح نخدم بلي زيو سيركولار نيميرو 3 يدوي. فوالا الوغ هذا واش نسحقوا. بون هاد لابوبين ما حش نخدموا بها كامل لي شوسور يعني حيبقى لنا منها. و فوالا الوغ هنا نبداو. راح نطلع 33 ماي في اليدوي ديالي. راح نخلي ان كوتي من الخيط هذا ان كوتي طويل شويه. فوالا انا ندخل اليدوي ديالي من تحت. راح ندوز الخيط ديالي بين هاد لي دو دوا ونشدهم بلو دوا صغير. فوالا راح ندوز اليدوي تاعي تحت الخيط اللي راهو تحت هاد لو دوا ونزيد ندوزو تحت الخيط اللي راه تحت هاد لو دوا وندخلو. فوالا ونجبد. حنا عمرو 33 ماي ونشد بهاد لي 3 دوا لهنايا نشد بيهم. فوالا voilà 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 33. دوكا راح نخدم لا لين ديالي ان اندرو. نخدمو لا بروميير لين ان اندرو. فوالا لا بروميير ماي ما نخدموهاش توجور. هنايا لا بروميير ماي ما حش نخدمها باش كي تكون تطلع لي هنايا تطلع جوغ قباله ما تطلعش يعني معوجه منا ومنا. فوالا لوندروا ندوزو ليكوي ديالنا للتحت. فوالا
وندوزو الخيط ديالنا هكذا ونخرجو العمي. فوالا ندوزو ليكويل لتحت ونجوزو الخيط ديالنا عليها ونخرجو العمي. فوالا ليكوي تاعنا ندخلوها من تحت. فوالا ونجوزو الخيط عليها هكذا. فوالا ونخرجو الخيط ديالنا. فوالا هكذايا راح نكملو كامل لالين ديالنا ان اندغوا. فوالا الوغ هنايا خدمنا لا بروميير لين ديالنا ا لوندروا. فوالا دوكاتيك راح نخدمو لا دوزيام لين. دوزيام لين هنايا بروميير ماي ما راحش نخدموها. فوالا après نديرو une augmentation. voilà après نخدمو 15 mailles à l'endroit 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 et 15. خدمنا هنايا 15 ماي. راح نزيدو une augmentation. voilà après نخدمو une maille. après نزيدو une augmentation. après نزيدو نخدمو 15 mailles. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 et 15. après راح نزيدو une augmentation. فوالا ونخدمو لا dernière maille. ندوزو ليكوي تاعنا من اللور. فوالا فوالا هنايا رانا نخدم لا دوزيام لين. دوكاتيك نخدمو لا تروزيام لين. راح نخدموها كامل ا لوندروا. تروزيام لين ديالنا نخدموها كامل ا لوندروا. لا تروزيام لين دوكاتيك نروحو لا كاتريام لين. كاتريام لين راح نخدم نخدم 2 ماي. فوالا 2 ماي. après ندير une augmentation. après نخدم 15 ماي. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 11 12 13 14 et 15.
Voilà, on a une augmentation de 4, 6, 8, 10, 12, 14 et 15. Donc, on a une augmentation. Voilà. Après, nous avons 3 mailles. 1, 2, 3. Après, nous avons une augmentation. Voilà. Après, nous avons 15 mailles. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 et 15. Nous avons augmentation. Nous avons les deux mailles les browns. Voilà. Donc, la cinquième maille, nous allons à l'endroit. Voilà, maintenant le cinquième rang. Donc, nous avons le sixième rang. Moi, nous avons 3 mailles à l'endroit toujours. 1, 2, 3. Voilà, 3 mailles. Après, on a une augmentation. Voilà. Après, on a 15 mailles. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 et 15. Voilà, on a une augmentation. Après, on a 5 mailles. 1, 2, 3, 4, 5. Voilà. Après, on a une augmentation. On a 15 mailles. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 et 15. Voilà, on a une augmentation. Oui, on a 3 mailles sur le côté. Voilà. Voilà. Après, la septième ligne, on va كامل à l'endroit. كملت la septième ligne. راح نبداو la huitième ligne. Voilà. راح نخدمو 4 mailles à l'endroit. 1, 2, 3 et 4. نديرو augmentation. Voilà. ونخدمو 15 mailles. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 et 15. نزيدو une autre augmentation هنايا. Voilà. Après نخدمو 7 mailles. 1, 2, 3, 4, 5, 6 et 7. Voilà. Après, nous avons une augmentation.
après نزيدو نخدمو 15 ماي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 et 15. Voilà, نزيدو une augmentation يبقاو لنا 4 ماي. Voilà, et alors on كملت la 9e ligne. On passe le 10e rang. Voilà, alors هنا دوكا راح نخدم 5 ماي. Voilà, 1 2 3 4 et 5. Voilà, 5 mailles. Alors des augmentations. Après نخدم 15 mailles. 1 2 3 4 5 6 7 13 14 et 15. Voilà, on a une augmentation. Après on نخدم 9 mailles. 1 2 3 4 5 6 7 8 et 9. Voilà, après on نزيد une augmentation. On نخدم 15 mailles. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 et 15. Voilà, راح نزيد une augmentation ونخدم les 5 mailles اللي بقاو. 1 2 3 4 et 5. Voilà, دوك هاتيك le 11e rang راح نخدمو كامل à l'endroit. Voilà, هنا في لو 11e rang شحال نحسبو شحال ما عندنا من ماي. 2 هنا خلاص سي بون باسكو كملنا لي زوغمونطاسيون. دوك باش نروحو لي بوين جيرزي. alors 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 34 36 38 40 42 44 46 48 50 52 53. عندنا 53 ماي هنايا. فوالا alors عندنا 53 ماي. هنايا راح نخدمو لا 11e et la 12e ligne راح نخدموهم à l'endroit. Voilà, de côté, on passe au 13e rang. Voilà, qui m'a donné les augmentations qui fait les augmentations. Voilà.
كما كنا نديرو لي زوغمونطاسيون لهنايا. هنايا سي باش ابخي من تحت يجينا هكذا، فوالا جوغ كيما هنايا باش يجينا هذا انا نخدمو فيه. فوالا ودوكا تك نبداو نخدمو هادوما. فوالا نبداو نخدموهم. فوالا هنايا هادوك لي زوغمونطاسيون هما اللي زدناهم هنا في هاد لو كوتي يوسي. فوالا الوغ دوكا لو 13 راح نخدموه ا لونفير، يعني ليغوي ديالنا فوالا الخيط تاعنا يكون فوق ليغوي ماشي من تحت، راح يكون فوق ليغوي، و ليغوي ديالنا ندوزوها تحت لاماي من الجهه الفوقانيه مش كيما كنا ندوزوها من التحت حنا باش نخدموها ا لوندروا. فوالا راح ندوزوها منا. فوالا هادي ماحش نخدموها ابخي لا دوزيام ماي راح ندوزو لي فيل ديالنا من الفوق. فوالا لي فيل تاعنا توجور يكون من الفوق، ندوزو ليغوي ديالنا من الجهه الفوقانيه، ندورو الخيط فوالا ونجبدو. فوالا فوالا نخدمو لو غون ديالنا كامل ا لونفير. فوالا فوالا دوكا تيك لو 14 رون راح نخدمو ا لوندروا. فوالا فوالا راح نخدمو ا لوندروا. فوالا كملت لو 14 رون. دوكا راح نخدمو لو 15 رون راح نخدمو ا لونفير. فوالا كما كنت وريت لكم لو فيل ديالي نجيبو للفوق. فوالا ندوز ليغوي تاعي للفوق، الفيل تاعي يكون للفوق ماشي لتحت. فوالا يعني هكذا كي يكون لي فيل ديالي هكذا وليغوي ديالي ندوزها لتحت معناتها راني نخدم ا لوندروا. فوالا كي نخدمو ا لونفير نطلعو لو فيل ديالنا للفوق وليغوي ديالنا ندوزوها من الفوق. فوالا نخدم لو 15 رون كامل ا لونفير. فوالا كملت لو 15 رون. فوالا دوكا تيك نروحو لو 16 رون راح ندير فيه لي ديمينيسيون لي زوغمونطاسيون باش نبدا نخدم هادوما. فوالا راح نبدا نخدم هادوما، يعني انا دوكا تيك راني خدمت هاد لو كوتي. فوالا دوكا راح ندير لي ديمينيسيون لي زوغمونطاسيون ابري راح نزيدو نخدمو كاتلين كيما اللي خدمناهم دوكا تيك تاع بوين جيرزي لين ا لوندروا اي لين ا لونفير. فوالا راح نوريكم كيفاش نديرهم. الوغ دوكا لو 16 رون راح نخدم من هنايا دو ماي ا لوندروا توجور، راح نخدمو هاد لاني كم ا لوندروا هنايا دو ماي. فوالا ابري راح ندير اون اوغمونطاسيون بصح ماشي كيما كنت نوريلكم، كنت نديرها هكذا. فوالا انا راح نديرها هكذا ندوز لي فيل هكذا. ابري راح ندير اون ديمينيسيون راح نقبض هنايا دو ماي. فوالا هما فين نقبضو اون سول ماي راح نقبض دو ماي وراح نخدمهم كيف. فوالا ابري راح نزيد ندير اون اوغمونطاسيون وندير اون ديمينيسيون. فوالا augmentation diminution.
augmentation, diminution. Voilà. Augmentation, diminution. نكملو كامل العنين هكذا. فوالا الوغ بقات لنا هنا اون ماي. واش راح ندير؟ راح نخدموها ابخي راح ندوزو بروميير ماي عليها. فوالا فوالا دوكاتيك on passe la 17e ligne. alors راح نخدموها à l'envers. فوالا نبداو لو بان جيرزي نكملوه. فوالا فوالا هنا لا ماي هادي اللي كنا درناها اوغمونطاسيون نخدموها من هاد لو كوتي ماشي من هاد لو كوتي. فوالا نخدموها من هاد لو كوتي. فوالا باش يخرجوا لنا هادوك لي تخو. فوالا الوغ فوالا هنايا يخرجوا لنا هاد لي تخو. فوالا دوكاتيك 18e ligne راح نخدموها à l'endroit. دوكا نروحو لو 19e rang راح نخدموها à l'envers. فوالا نكملها هنايا. دوكاتيك راح باش نخرجو هاد لي بول هكذايا. فوالا كيما خرجوا لهنايا. فوالا الوغ هنايا راح نخدم لو رون نيميرو 20. هنايا وين بدينا لو بوين جيرزي يعني هذا الحد. فوالا معاه راح نخيطو هنايا يعني ماشي راح نخيطو راح نخدموها او ميم طون يعني راح نخدموها هكذا. فوالا راح نخدموها او ميم طون مع هذيك لا لين اللي بدينا بها لو بوين جيرزي. فوالا هنايا راهم يبانو لنا هاي تبان لنا هنايا راهم متفرقين كما كنا خدمناهم تاع بوين دموس. فوالا هنايا راهم متفرقين وهنايا فوالا وين بدينا لو بوين جيرزي ديالنا راهم متلاصقين كامل لي بوكل هادوك. الوغ حنا راح نبداو هاد لي ماي اللي راهم لهنايا
يعني هنايا وانا راح لحد سيبون تخلص من هنايا نبداو هاد لي ماي راح نخدموهم مع هاد لي ماي فوالا اللي راهم من تحت. الوغ هنايا راح ندي هاد لا ماي فوالا، وهنايا راح ندي هاد لا ماي فوالا. هنايا هاوليك وين راهو عندنا هنايا فيد، شوف لا يبان لكم هنايا راهو عندنا فيد كيما كنا هنايا خدمنا لو بوين دو موس فوالا. الوغ هنايا راح نخدمو فوق وين بدينا لو بوين جيرزي، نقبضو لي ماي تاع هذيك. الوغ هنايا ندوك هذيك راح نقبضهم كيف كيف فوالا، وراح نخدمهم انصامبل فوالا هكذايا. وراح ندي لا ماي هادية فوالا، فوالا اللي بدات تبان لا بروميير فوالا. فوالا ترجع لنا سوا هنايا مع لا لين تاع لو بوين دو موس، باسكو رانا نخيطو سوا مع وين بدينا لو بوين جازي، يعني هذا اللي راح يدخل لنا مع لابول. نرجعو للحد تاعنا فوالا باش يرجع سوا مع الحد تاع لو با هذا فوالا. توجور ندو لا بوكل تكون وحده قدام وحده باش يجيو سوا هنايا، باش يكونوا سوا فوالا. نديو لي بوكل هادوما لي ماي هادوما اللي راهم حاطين لتحت اللي يجيو اونتر دو فوالا، كاين ان دو هذه تجي في الوسط، توجور نديو هادوك ان دو هذه في الوسط فوالا. فوالا بداو يبانو لي بوكل ديالنا باردون لي بابل فوالا.
فوالا. هنا نكملها فوالا. فرشتهم كامل. دوكا تيك احنا نبداو نخدمو هاد لو كوتي فوالا. دوكا نخدمو لا لين ديالنا انفير. فوالا نخدمو كاع لا لين انفير. الوغ هنايا كملت لو تاعي انفير. راح نخدم دوكا تيك رانا في لو نيميرو 22. وي انا في دوكا تيك حنبداو لو نيميرو 22. راح نخدمو ان اندروا. دوكا تيك راح نديرو هاد لو بوين جوغي يجيو شوفوا اللي تبان لكم هنايا يجيو هكذا ماينين فوالا. نخدمو هادي جو خدمنا عينين انفير. دوك حنبداو نخدمو هادية فوالا. عندنا ديما يجيو ماينين فوالا. الوغ دوكا تيك حنخدم هنا نحي الماي كوم توجور فوالا. ابخي حندخل لي كوي ديالي هنا بين لي دو ماي هادوما. راح ندخل لا ماي ديالي. راح نخدم اون ماي نخرجها جوغ اوغمونطاسيون باردون فوالا. نخرجها هكذا فوالا. ابخي نحط لي دو ماي ندير اون ديمينيسيون فوالا. باردون تكون مزيرة شوية فوالا. شدينا ميلة هكذا. ابخي نزيدو ندخلو اونتر دو ماي هادوما. ابخي دو ماي ندخلو لي كوي ديالنا فوالا. نديرو اوغمونطاسيون فوالا. ابخي هاد لي دو ماي نديرو لهم ديمينيسيون فوالا. فوالا ندخلو ابخي دو ماي نديرو اوغمونطاسيون فوالا. ابخي هاد لي دو ماي نديرو ديمينيسيون فوالا.
هنايا الوغ كملت لالين كامل فوالا. ابخي هنايا راح تبقى لنا اون ماي راح نخدموها الوندغوا كما كنا بدينا هنايا نحينا اون ماي ابخي بدينا نخدمو يعني هذه راح نخدموها نورمال الوندغوا فوالا. الوغ اللي كيفاش يتبان دوكاتيك راح نخدم une ligne à l'envers, une ligne à l'endroit et une ligne à l'envers. يعني le rang numéro 23 راح نخدمو à l'envers, le rang numéro 24 راح نخدمو à l'endroit et le rang numéro 25 راح نخدمو à l'envers. Après le rang numéro 26 راح نعاود هاد l'étape اللي خدمناها دوكاتيك راح نعاودها فوالا. alors نكمل لي 3 رون هادوك ونعاودو لي فوالا. هنايا ابخي ما خدمت هذاك لو رون اللي كنا درنا فيه هذاك لو بوين زدت خدمت 3 رون un rang envers un rang endroit et un rang envers. دوكاتيك راح نعاودو هاد لو بوين فوالا. راح نعاودو هاد لو بوين كيما رانا دايرين لهنايا. هنايا كنا خدمنا هذا اون فوا ابري زدنا دوزيام فوا يعني هنايا راني خدماتو اون فوا ودوكاتيك راح نزيد نخدمو لا دوزيام فوا هنايا فوالا توجور ان endroit دوكاتيك راح نخدم هنايا راح نخلي اون ماي ابري ندخل ليدوي تاعي après les deux mailles هادوما voilà. après ندير diminution voilà. après راح نزيد ندخل l'aiguille après les deux mailles voilà وندير diminution فوالا كما كنت وريت لكم في اللوغ هدايا راح نعاودو نديرو لا ميم شوز كيف فوالا راح نديرو لا ميم شوز فوالا. الوغ دوكاتيك انا راح نكمل لو رون هدايا ابخي راح ندير كيما درت في لو بروميير رون راح نزيد ان رون à l'envers موراه et un rang à l'endroit et un rang à l'envers. يعني هذا رانا في لو رون نيميرو 26 لهنايا لو رون نيميرو 27 راح يكون à l'envers لو رون نيميرو 28 راح يكون à l'endroit et لو رون نيميرو 29 راح يكون à l'envers فوالا. يعني كيما راني دايره لهنايا خدمنا un point jersey envers endroit envers voilà. alors راح نكملهم فوالا. alors هنايا راني كملتها كملت لي 3 رون هادوك تانيت فوالا. كملت لو رون اللي درتنا فيه لو بوين يعني لو رون نيميرو كنا في 26 ابخي خدمت لو رون نيميرو 27 خدمتو à l'envers لي مورا خدمتو à l'endroit ابخي خدمت à l'envers. دوكاتيك رانا في لو رون نيميرو 30 راح نخدمه في لو رون نيميرو 30 راح نخدم 16 ماي ابخي جو في اون ديمينيسيون تاع 10 ماي ابخي نزيد نكمل نخدم 16 ماي فوالا. après راح نخدم 3 lignes à l'endroit يعني le rang numéro 31 32 33 راح نخدمهم à l'endroit voilà. le rang اللي راح نخدمهم هما اللي خدمناهم لهنايا
فوالا هما لي غون اللي خدمناهم هنا. فوالا كنا درنا هنايا ان ديمينيسيون تاع 10 ماي كي بدينا هنايا. ابري كي نزيدو نطلعو راح نزيدو نديرو ديمينيسيون تاع 14 ماي لهنا. بون نخدم هنايا لو نوريلكم كيفاش خدمت ابري نلحقو الفوقانيه. بون هنايا راح نخدم 16 ماي. نخدم à l'endroit 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 et 16. فوالا لو خدمنا هنايا 16. دوك راح نديرو 10 ديمينيسيون. فوالا هنايا ديمينيسيون كما كنت قلت لكم نقعدو 2 ماي. فوالا نديرو لا ديمينيسيون 1 2 3 4 5 6 7 8 9 et 10. Voilà. Donc il prend maintenant 16 2 4 6 8 10 12 14 et 16. راح نكملوهم كامل ان اندرو. voilà نكملوهم كامل. alors دوكاتيك هنايا كملت لو رون نيميرو 30 درت فيه لي ديمينيسيون. دوكاتيك راح نخدم 3 رون راح نخدمهم ا لوندروا. يعني كما كنت قلت لكم لو رون نيميرو 31 32 33 راح نخدمهم كامل ا لوندروا. فوالا نعاود نولي هايا راني كملت لي 3 رون à l'endroit. Voilà بدا ياخد لا فورم ديالو. دوك هاتيك راح نخدمو 14 ماي à l'endroit ونديرو ديمينيسيون تاع 14 ماي في الوسط ونخدمو 14 ماي à l'endroit. لا ديمينيسيون تاع 14 ماي اللي في الوسط هي راح تكون هذه باش نديرو هاد الفراغ هذا. فوالا باش نديرو هاد الفراغ. فوالا الوغ هنايا هذه اللي خدمناها هنا هي اللي رانا خدمينها هنا. فوالا الوغ راح نخدم 14 ماي à l'endroit ندير ديمينيسيون تاع 14 ماي. فوالا
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 et 14. Voilà, donc on va faire les diminutions. Une. هنايا لي ديمينيسيون ديالنا كي نديرو ديمينيسيون هاد لا ماي نعاودو نرجعوها لهنا ونزيدو نديرو بها ديمينيسيون. فوالا 2 ابخي نعاودو نزيدو نرجعوها ونعاودو نديرو بها ديمينيسيون باش نديرو ديمينيسيون تاع كاع لي ماي 3 جوغ لي ديمينيسيون اللي كنا نديرهم كانوا يبقاو لنا على لي ماي كيما هادوك وين درنا ديمينيسيون كانوا عندنا 20 ماي درنا ديمينيسيون تاع 10 وبقاو لنا 10 الوغ كو هنايا حنا نحوسو نديرو هذاك الفراغ اللي هنايا الوغ راح نديرو ديمينيسيون تاع كاع لي ماي. الوغ كنا هنايا الوغ 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 et 14. Pardon. 14. Voilà. Alors, on a 2, 4, 6, 8, 10, 12 et 14. Voilà. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Alors, voilà. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 et 14. Voilà. Alors, allez, qui est la forme. الوغ دوكا ديك لهنايا راح نخدمو هاد لي كوتي راح نخدمو هاد لي كوتي هنايا راح نخدمه من هاد الجهه باسكو هنايا كنا درنا هاديه تتنغلق لهاد لي كوتي الوغ هنايا راح نديروها تتنغلق لهاد لي كوتي فوالا الوغ هنايا كنا خدمنا هاد لي كوتي منا دوك راح نخدموه نبداوه منه فوالا بصح راح نوري لكم كيفاش كنت درت هنايا هاد السبته هاديه درتها مع هاد الكوتي فوالا دوكا تيك راح نخدم
راح نخدم هذه من هذا لي كوتي. فوالا باش كنت خدمتها منه، يعني دوك راح نخدمها منه. الوغ هنايا ما عندنا 14 ماي، راح نزيدو 15 ماي من هذه الجهه. un endroit. فوالا هنايا رانا في لورون نيميرو 35 تاع بروميي كوتي، يعني هاد لي كوتي مازال باش نخدمها خاطر هذا دوزيام كوتي. هنا رانا في لورون نيميرو 35 تاع بروميي كوتي. دوكا تيك نروحو لورون نيميرو 36. فوالا انا حنزيد فيه في هاد لاماي، ندير لكم نزوميها شويه. هنايا راح نخدم هاد لاماي على لوندروا ونزيد نخدمها من اللور. فوالا نخدمها دو فوا. فوالا ابخي نجيب ليكوي تاعي نعاود نطمهم نرجعهم في هاد ليكوي. فوالا ابخي نزيد نقبض هاد لاماي نزيد نخدمها دو فوا. فوالا فوالا هكذا نعاود نرجعها في ليكوي الاول. فوالا ابخي راح نكمل هكذا حتى ندير 15 ماي. Alors 2 4 6 8 10 12 14 et 15. هذه c'est مع هاد الكوتي. alors دوكا راح نخدمو كاع لا لين ان endroit. فوالا فوالا دوكا تيك راح نزيد نخدم هنا في لورو نيميرو 36. فوالا alors نزيدو نخدمو لورو نيميرو 37 38 39 et 40 نخدموهم كامل à l'endroit. فوالا لورو نيميرو 41 راح نديرو فيه لا ديمينيسيون. فوالا alors غنكملهم نعاود نوريكم كيف ندير لا ديمينيسيون. alors هنا كملت هادوك لي 4 رون. فوالا ودوكا راح ندير لا ديمينيسيون. la première maille, après نخدم la deuxième, après ندوز la première maille على la deuxième maille. هنايا فوالا نخدم une maille وندوز première maille
على الدوزيام ماي. alors نقطع الخيط تاعي. alors هنا حدينا من هاد الجهه هنايا كنا درناه في هاد الجهه، كنا درناها من هاد الجهه، الوغ هنايا درناها من هاد الجهه. فوالا الوغ دوكاتيك راح نخدمو هاد لو كوتي، راح نخدموه من هاد الجهه. فوالا الوغ دوكا راح نخدم العني نيميرو راح نبدا من العني نيميرو 35. حنا هنايا 35 كنا خدمناها هكذا باسكو في لورو نيميرو 34 كنا حنا درنا ديمينيسيون ورحنا كملنا. الو كي عاودنا ولينا 35 ولينا هكذا، يعني من هنايا راح نبداو من هاد لو كوتي. الو هنايا قد اون ماي في ليكوي ان نوفو فيل. فوالا فوالا نديرها هكذا. فوالا وراح نخدم لهنايا سيلين ا لوندروا، يعني راح نخدم لو رون نيميرو 35 36 37 38 39 40 كامل ا لوندروا. لو رون نيميرو لو رون نيميرو 41 راح ندير فيه لا ديمينيسيون، يعني راح يكون كيما لو كوتي لو بروميير كوتي الحساب كيف. alors كملنا les petites chaussures. voilà بزاف كيوت صغيرين. voilà alors دوكا راح ندير الخياطه نديروها انفيزيبل.
القفلات هذوما انا لصقتهم بالبيستولي. لصقتهم بالبيستولي باش يجيوني كتر ساهلين وما يجيونيش شامتين اكسيتيرا، باسكو شوف خشينه اصلا ما تخليش في البرا رقيقه. الوغ درتهم بالبيستولي. فوالا الوغ كملنا لي بتيت شوسور. بور لا ديكوراسيون ديروها نتوما كيما تحبوا. انا هنايا درت لهم عقاشات دي بيرل هنايا، وهنايا درت ان فيل هكذا يتزير لهنايا. لا ديكوراسيون كما يقولوا لكم الاختيار، نتوما ديكوري كيما تحبوا تخليوه نورمال سامبل، تحبوا ديروا هنايا ما باليش ديكور دي بيرل دي فلور، نتوما كيما تحبوا. فوالا كيفاش جا. فوالا الوغ رانا كملنا لا فيديو ديالنا. اذا عجبكم الموديل ما تنساوش ديروا لي ابوني، ديروا لي جيم، كومونتير، عطوني رايكم اذا عندكم دي زيدي اكسيتيرا، شاركوهم معايا. الوغ فوالا وصلنا لنهايه الفيديو ديالنا. نقول لكم صحه رمضانكم باسكو رانا في رمضان، وصحه سحوركم باسكو راهو وقت السحور. الوغ فوالا على بروشين ان شاء الله.